النهارده هنتكلم عن فرقة الريد هوت تشيلي بيبرز، وعشان ادخلكم في المود بتاع الفرقة قررت اجيب لكم فلفلاية حمراء. نحطها هنا. احلى شايف الدنيا ايه الاخبار؟ انا مش البدير وانا بحب المزيكا فقلت اعمل حلقه جديده. فرقه الريد هوت تشيلي بيبرز في مسيرتهم الفنيه انضم ليهم 6 لاعبين جيتار، 3 بيلعبوا درامز، اللي مات، اللي دخل السجن، اللي دخل المصحه، واللي مشي، واللي مشوه. فانا هقول اسامي كتير وهوريكم صور كتير، فركزوا معايا وسيبكم من اي حاجه تانية بتعملوها، ولا كاني بقول اي حاجه. الواد اللي قاعد ورا دوت مش مركز معايا. بتعمل ايه؟ بتعمل سبسكرايب وبالمره بتدوس على الزرار اللي هيطلع عشان توصلك الحلقه اول لما تنزل. لا ده انت تاخد راحتك براحتك، وبتعمل فولو على الانستجرام كمان. يا نهار ابيض وانا بديك الساعه. لا تمام قوي، قول لما تخلص. خلصت؟ طب يلا بينا نتكلم عن الفرقه. انتوني كيدس ومايكل بالزاري المشهور باسم فلي وهيلر سلوفاك اتعرفوا على بعض في السبعينات في مدرسه فيرفاكس هاي سكول، وحبوا وانضم ليهم لاعب الدرامز جاك ايرونز، وعملوا مع بعض فرقه توني فلو اند امريكا ريسلي ماجستيك ماسترز اوف ميهام، اللي بعد كده غيروا اسمها في 83، والحمد لله ان هم غيروا اسمها والا ما كنتش عارف انطقه، واصبح The Red Hot Chili Peppers. اول حفلاتهم كانت عباره عن انتوني كيدس عمال بيلقي شويه من دواوينه وقصايده، وباقي الفرقه عمالين بيلعبوا موسيقى تصويريه في الخلفيه. وفي 84 شركه الانتاج EMI عرضت عليهم ان هم يعملوا اول البوم ليهم، ولكن في الوقت دوت جاك ايرونز وهيلر سلوفاك كانوا مشغولين مع فرقتهم الثانيه وات از ذس، فضموا لاعب الجيتار جاك شيرمان ولاعب الدرامز كليف مارتينيز، ونزلوا اول البوماتهم اللي كان اسمه ذا ريد هوت تشيلي بيبرز على اسم الفرقه صباح الابتكار. والالبوم ما نجحش قوي، ومشي جاك شيرمان وكليف مارتينيز، وهيلر سلوفاك وجاك ايرونز رجعوا من تاني ونزلوا البومهم التاني في 1985 فريك ستايلي. وعلى السنه اللي بعديها زي كل الناس اتكلمنا عليهم قبل كده، مشاكل المخدرات ابتدت تتسحب جوه الفريق والكل ابتدى يدمن. دول حتى خدوا من شركه الانتاج $5000 عشان يعملوا البومهم الثالث، ولكن صرفوا نص الفلوس ديت على المخدرات، وبالنص التاني عملوا الالبوم اللي نزل في 87 ذا ابليفت موفو بارتي بلان، اللي نجح اكتر من الالبومات اللي قبليها، ولسه هو بيحتفلوا بالالبوم. ويا فرحه ما تمت، مات هيلر سلوفاك بسبب جرعه زياده من الهيروين في 25 يونيو سنة 1988، والفرقة عملت له أغاني تكريما لروحه زي نوك مي داون وأذر سايد اللي نزل في ألبومات هنتكلم عليها كمان شوية. بعد ما مات هيلر سلوفاك جاك ايرونز قرر ان هو يمشي وما رجعش تاني، ومن هنا الفرقه دخلت في مرحله جديده في حياتها بعد ما ضموا شاد سميث على الدرامز وجون فروشانتي على الجيتار. في 1989 نزلوا البومهم ماذرز ميلك اللي كان فيه اغنيه هاير جراوند، اخر اغنيه يلعبها هيلر سلوفاك على الجيتار. وفي 1991 نزلوا واحد من اهم واشهر البوماتهم بلاد شوجر سكس ماجيك، اللي خدهم من حته ووداهم لحته تانيه خالص، وكان فيه اغاني زي اندر ذا بريدج وجيف ات اواي وبريكنج ذا جيرل. وفي نفس الجوله اللي عملوها للالبوم حصل تنشن ما بين انتوني كيدس وجون فراشنتي، اللي هو كمان ابتدى يدمن المخدرات وقرر ان هو يسيب الفرقه في 1992. وفي الكام سنه اللي بعديها انضم 3 لاعبين جيتار، إريك مارشال وجاسي توبياس اللي لعبوا معاهم شويه واتكلوا، وبعديها ديف نافارو اللي نزل معاهم البومهم وان هوت مينيت في 1995 واللي كان فيها اغاني زي تير جيركر اللي عملوها لكورت كوبين، واغنيه ترانسندنج اللي عملوها ريفر فينيكس، والاثنين دول كانوا اصحاب للفرقه وماتوا ما بين 93 ل 94. 1997 في السنه كلها ما عملوش غير حفله واحده بس في اليابان، اللي اضطروا ان هم يوقفوها من نصها لان في اعصار ضرب الحته اللي هم كانوا بيغنوا فيها. كان باين قوي ان مفيش تناسق ما بين الفرقه ومفيش كيمياء ما بين ديف نافارو وباقي الاعضاء، فمشوا الراجل. وكان وقتها فرقه الريد هوت تشيلي بيبرز قايله للسكوت لغايه لما جون فراشنت اللي هو كمان كان بيمر بظروف صعبه من المخدرات وان هو افلس تماما، ان هم الاثنين كانوا محتاجين بعض ورجعوا لبعض. وحتى فلي بعد كده طلع وقال ان لو جون فراشنت ما كانش رجع كانت فعلا الفرقه هتقف تماما. وفي 1999 نزلوا انجح البوماتهم كاليفورنيكيشن اللي باع اكتر من 15 مليون نسخه، اللي كان فيه اغاني زي طبعا كاليفورنيكيشن وسكار تيشوز واذر سايد. وفي 2002 نزلوا البومهم باي ذا واي اللي كان فيه اغاني زي كانت ستوب ودوست وطبعا باي ذا واي. وفي 2006 البوم ستاديوم اركاديوم اللي كان المفروض ينزل على جزئين، ولكنهم قرروا ينزلوه كله على مره واحده، والالبوم كان فيه 25 اغنيه. بعد الجوله الفنيه اللي عملوها للالبوم، الفرقه كلها قررت انها تاخد راحه جماعيه ويركزوا في حاجات تانية عايزين يعملوها، زي مثلا فلي اللي راح يدرس مزيكا، وانتوني كيدس اللي كان بيحاول يعمل فيلم وثائقي عن قصه حياته، ولكنهم رجعوا تاني في 2009 بس من غير جون فراشنتي اللي قرر ان هو يمشي للمره الثانيه وما رجعش تاني، وانضم مكانه جاش كلينغوفر اللي لسه معاهم لغايه دلوقتي. نزلوا البومهم العاشر I am with you في 2011، وبعد كده عملوا 120 حفله كل ورا بعض عشان يكسروا الرقم القياسي لاكتر عدد حفلات اتعملت في
جوله فنيه واحده من غير اي راحه. وفي 2016 نزلوا البومهم ال11 والاخير لغايه دلوقتي ذا جيت اواي اللي كان فيه اغاني زي دارك نيسيسيتيز. والفرقه لسه بتعمل حفلات. السنه اللي فاتت عملت حفلات في امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه في تشيلي والارجنتين، والسنه دي بتعمل حفلات في الشرق الاوسط. هتعمل حفله في مصر الاسبوع الجاي. وفلي طلع وقال ان هم بيحضروا الالبومهم ال12. ودي كانت سيره حياه الريد هوت تشيلي بيبرز. وبصفه ان ديت اول فرقه بنتكلم عليها اللي لسه ربنا مديهم الصحه وبيعملوا حفلات لغايه دلوقتي، فتعالوا نتكلم على اجواء حفلاتهم حبتين. اولا كيدز بيقلع التيشيرت، والفرقه كلها بتحب تقلع الصراحه. الموضوع ابتدى في 1983 في اول حفلاتهم لما طلعوا على المسرح وهم مش لابسين اي حاجه ما عدا شراب. فتقريبا كيدز لسه ماشي على خطوات الماضي ولازم يقلع في كل حفله. لو حصل ان انت حضرت حفله وهو ما قلعش فاصبر على رزقك وما تمشيش، لان هو لازم يقلع التيشيرت. اما بقى فلي داخل في ال60 ولكن ربنا نافخ في صورته ومديله صحه غير طبيعيه، ممكن ياخد لك المسرح رايح جاي 13 مره ويقعد ينط وممكن يتشقلب في الهواء. وعكسه تماما جوش كلينغوفر اللي عايش سارح في ملكوته بيلعب الجيتار بتاعه لحد بيزعجه ولا هو بيزعج حد. وانا هقول لكم شويه اغاني بتتلعب في كل حفله ليهم، اعتبروها بدايه. لو عايزين تسمعوا اكتر للفرقه اسمعوا الاغاني دي. عندكم باي ذا واي، كاليفورنيكيشن، اندر ذا بريدج، سكار تيشوز، دارك نيسيسيتيز، كانت ستوب، رايت اون تايم، جود باي انجلز، واراوند ذا وورلد. ومش عايز حد يكتب لي كومنت يقول لي على فكره انت نسيت الاغنيه ديت او ديت. ما اكيد مش هقول كل الاغاني لان دول عملوا اكتر من 500 اغنيه، بس انا بقول الاغاني اللي انا بحبها وبتتعاد في معظم حفلاتهم. وبكده نكون خلصت حلقه الريد هوت تشيلي بيبرز. اعملوا شير براحتكم وابعتوا الفيديو دوت لاي حد وكل حد بيحب الفرقه، واعملوا لايك لو استمتعتوا بالحلقه، واعملوا سبسكرايب عشان القناه تكبر بيكم، واعملوا فولو على الانستجرام لو عايزين تعرفوا عني اكتر. انا بشوي بدير واشوفكم الحلقه الجايه. سلام.